متابعي قناة فامارس تي في، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ظهرت أسماء الفهري زوجة سامي الفهري في فيديو نشرته على حسابها بالانستغرام ليلة البارحة قبل أن تحذفه من بعد. نفت فيه ما تم نشره على مواقع التواصل الاجتماعي وبعض المواقع الإعلامية المعروفة حول توتر العلاقة مع سامي الفهري زوجها. ونفت أسماء الفهري الأخبار المنتشرة على الفيسبوك قائلة: فما خبر خايب برشا برشا قاعد يدور على الفيسبوك، مانيش باش نزيد نحكي فيه خاطره غلط ومش صحيح. اللي سمع خبر صادم راهو غلط، ما نعرفش علاش العبيد مخلينه الفيسبوك تحسوا مصدر متاع مشاكل. يذكر أن جريدة الشروق أصدرت يوم أمس خبرا تداولته مواقع إخبارية وصحفية مفاده أن صاحب قناة تلفزية حاول إنهاء حياة زوجته، وبأن الأخيرة قد توجهت لمقر الأمن بعد الفرار، وبأنها قدمت قضية طلاق. وقد تداول عدد من مستعملي شبكات التواصل الاجتماعي الخبر وأشاروا أن المقصود هو سامي الفهري وزوجته أسماء الفهري. وانت عزيزي المشاهد ما تنساش الاشتراك في القناة باش يوصلك كل جديد.